عليكم. مهم معكم عثمان. الدري كيقصر رولور فريسكات وفي نفس الوقت اغريسيف. وبالنسبه للمشاكل اللي كيطراو لنا هنا في هذا سكات بارك الرشيدي هو ان كنوحلو مع دراري ماشي برو ماشي قاديش ماشي برو يا راه خاصهم يتعلموا ولكن ما كيعطيوش لبلادهم حقه في بزاف د الحوايج. وكنوحلو مع لي باساجي بزاف اللي هي كيكون بنادم اللي ما عندوش حق يدخل لسكات بارك الا ما كانش عنده ماطوس ديال الاكستريم وهو ما عنده لا ماطوس لا والو كيجي وكيعطينا في هاد البلايص هادو. ولا تدور شي كاميرا راه غتلقى بزاف ديال الامثله راه باينين. السلام عليكم، معكم عبد الرحمن اليوناني من ساحه الرشيدي سكات بارك اللي كاين في كازابلانكا. المهم حنا واحد الدراري كنقصروا سميتو كنقصروا الرولور فريسكات في كازابلانكا والله تحل لنا سكيت بارك. دابا كنتواجدوا بنيفادا. نيفادا كانت معروفه بسكي رولور دونك كنجيو شويه الستريس الخدمه ديال التوراج اللي داير بك صافي كتجي هنايا كتريني كتغوي داك الشيء راك شو كلشي بعينيك وتبارك الله عليكم. انا سيمون ايمانويل جو باتين ديبي كو جي لاج 9 ans. Je suis au Maroc pour les études, mais sinon je continue à patiner. Hormis ça, j'ai ma propre paire de rollers depuis. Donc je m'exerce de jour en jour pour accéder, pas au meilleur, mais au moins être quelque part à haut niveau. Ça va. Ça, c'est tes amis qui sont venus te voir jouer. Ouais. Là, je suis là avec mes amis, ma famille. Bano, Ali, Philippe. On est venu tourner un clip sur la salle de patinage et on aimerait aussi même que les autres soient de la partie avec nous si possible puisque nous tous sommes patines donc ce sera avec joie quoi.